مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير. صباح الخير، صباح النشاط، صباح التفاؤل. الأصدقاء الأطفال اللي هما صايمين ولا فاطرين؟ فاطرين والله، قالوا لي فاطرين واحنا صايمين، ونحن صايمين وهما فاطرين. لا هما صايمين توا الى حد الان. منهم البنوته ذي الجميلة ذي. عسلامة. عسلامة. نهارك زين. نهارك زين. شنو احوالك؟ لا باس. لا باس الحمد لله. شو اسمك انت؟ ياسمين. اسمها ياسمين. محلاك ومحلى زينك. ياسمين شكون؟ ياسمين النهاري. اسمها ياسمين النهاري. قداش عمرك ياسمين؟ 5 سنوات. عمرها 5 سنوات. في بالك اللي انت مزيانه؟ نعم. وشكون قال لك اللي انت مزيانه؟ ساتي. شكون الساتي قالت انت مزيانه؟ ساتي سار. ساتي سارة قالت لك اللي انت جميلة؟ نعم. وساتي سارة صايمه ولا فاطره؟ صايمه. صايمه. شو اسمها ساتي الاخرى؟ ساتي راجع. ساتي راجع. صايمه ولا فاطره؟ صايمه. صايمه. هاي قل لي انت تعاون ماما في الكوجينه ولا ايه؟ نعم. فيش تعاونها؟ احكي لي. هاي تعرف تطيب الماكلة انت؟ نعرف. شنو مثلا؟ قطو وكسكس. قطو وكسكسي. هاي طيب لنا كسكسي. هاي شنو نشريو باش نطيبوه؟ الحانوت. نمشيو للحانوت. شو نقولوا له؟ اعطينا كسكس. كسكسي كهوا. وشنو اخر؟ هاي قطو. وقاتو. ناخذوا كسكسي، وهذا كسكسي بالقطو، هذا جميل جدا. هذا كل ديما طيب ولا مرة برك؟ مرة برك. هاي ونعملوه حار ولا مش حار؟ حار. تحب الحار انت؟ نزيدوا برشا هريسه؟ مش يوجعنا المعدة من بعد ولا لا؟ يوجعش. ما يوجعش، هي قالت ما يوجعش. باهي. وتعرف انت تغني ولا؟ نعرف. هاي غني لي غنية كيف كبير. انا برتقالة شكلي مدور لوني احمر، لا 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 لا، لوني برتقالة، لوني برتقالة. لونها برتقالة هي، وهي مزيانة ومحلاها، ومش نعطيوها تصفيقة كبيرة كبيرة كبيرة. ونقول لكم شاهية طيبة. شاهية طيبة للجميع. دكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة.